في قانون جديد كل الناس بتتكلم عنه اليومين دول، قانون الأحوال الشخصية الجديد، واللي لازم نكون عارفين إن هدفه الأساسي هو حماية الأسرة، خصوصا الأطفال اللي دايما بيتظلموا في مشاكل الطلاق. أول حاجة موضوع الرؤية اتغير، زمان كان الأب يشوف ولاده ساعتين في النادي وخلاص. القانون الجديد بيقول لأ، كده مش عدل، لازم يبقى فيه استضافة، يعني الطفل يبات يوم أو اتنين عند الطرف التاني بشرط إن المكان يكون آمن والطرف ده يكون مؤهل فعلا. النقطة رقم 2، ترتيب الحضانة مش زي زمان. دلوقتي القانون بيراعي مصلحة الطفل مش الترتيب الأعمى، يعني لو الأم مثلا مش مؤهلة مش هيفضلها عن الأب بس لمجرد إنها الأولى في الترتيب. المهم إيه الأصلح للطفل. النقطة رقم 3، مفيش طلاق قبل الوساطة الأسرية، يعني قبل ما تروح تطلق لازم تعدي على وساطة أسرية، جهة بتحاول تقرب وجهات النظر وتحل المشاكل، وده مش تعطيل، دي فرصة لحماية بيت ممكن يتلم. رابع نقطة، كل حاجة هتتوثق إلكتروني، يعني مفيش طلاق غيابي ولا تأخير توثيق للجواز، وده هيحمي حقوق الطرفين ويمنع أي تلاعب. الخلاصة، القانون مش معمول عشان يرضي طرف ويظلم طرف، معمول عشان مصلحة الطفل اللي هو دايما الضحية في مشاكل الطلاق. بس خلي بالك، ده مشروع قانون ولسه ما تنفذش، يعني مفيش اي تغيير حصل فعليا لحد دلوقتي، لكن لما القانون يتطبق ويتنشر ويعمل بيه هتلاقينا اول ناس نشرحه ونتكلم فيه زي ما عودناكم دايما.